لا لا. سير ديما سير ديما ديمار اطلق راسك او كسيري سير. المختار هذا المشكل اللي عندي دابا عندي واحد عندي هذا واحد الجيش كيدير هذا كاين الجيش كاين لور وفي راه كاين في المال اللور الموتور فيه لافانس بزاف. هذا السطاطير انا رقيته مكتبغيش ديما بصعوبة دابا راه ديرلي الجيش هذا يوقف هو شفت واحد الفيديو عندك دابا انت ما شاء الله كاين اللي كنديرو هنا كنديروهم نغرقو مع المانو ديال المارش كتزير بوندو كتزير انا خليت تطرح لينا كيفاش هاد المشكل الناس شنو خاص هاد البوندا واش خاصها دايرة تهدد زادا شي مقيشة ولا خاص الموتور دابا فيه لافانسا الديماراج كتعطل في الديماراج دابا انا ضرب فيها 40 كيلومتر ملي سكت دابا مبغاش ديماراج هو المشكل مرة تلاقي جيت لقيتو كيبردي حيدتو درت لها هذا ديريكت ها هو اكلاب بها هي اكلاب بالاخرى كي درتو هنا ما خليتش كيف هنا. الله واحد. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. هذا المرة الأخرى وريت لكم ترومبا بوش. هذه ترومبا حتى تتخص وتحط لها خيط ديريكت. هذه نسخنوا شوية الموتور ونخدمو. هذه فيه صوت مزعج شوية، لازم فما غلطة في الشان. طبعا فحصنا الشان لقيناها لاباس عليها، انما في عندها تعديل من هنا باش نجم نرتبوا المحرك شويه، لان ساعات تصير غلطه هكا في المضخه وقت اللي نحولها الكود نتاعها من تالي ولا حاجه تعمل الحس هذايا، ولهذا نزيدوها شويه هنا روتار، شويه نقصوا لها من شويه تروم هكاك بالضبط.
شويه هذيك نحطوه في الوسط ونخدموا نجربوا كل مره نعملوا شويه لين يرطب الموتور. طبعا بعد ما نثبتوا اللي المسبوع صحيح، اللي السلسله صحيحه، السبته صحيحه خدمتها. خدموا شوي، شوفوا سخنوا شويه. نقص شويه مازال نزيدوا نقصوا، نزيدوا نثبتوا في زاد فك المانوال الوطني نتاع ريغاتير دي لونتي هذايا، نعطوه الكهرباء ونشوفوا. نحطوه مع خيط المانوال هذا ونجربوا مع بعض. خاطر هذيك ريغاتير دي لونتي، ريغاتير نتاع لافونس لازم ما تكون متفاهمه هي والمانو مع بعضها باش يرطاب الموتور، الحس نتاع الموتور. فما ناس برشا يدخل بعض ويقول له هذا لا مش توا بعد ما عملنا تعديل هنا شويه وزيدنا خيط نتاع المانو نتاع ريغاتير نتاع لونتي، توا نخدموا ونجربوا. بعد ما عملنا له تعديل الرقه وعملنا له الشكل بتاع المانو هذايا بتاع ريغاتير لازم يوصلها كهرباء المكان هذاك. كيفاش ولا ارطب بعد ما عملنا له تعديل الرقه وعملنا له الشكل بتاع المانو هذايا بتاع ريغاتير لازم يوصلها كهرباء المكان هذاك.